مرحبا بكم غدوة ان شاء الله. Soyez nombreux et nombreuses. À 8:30, à 8h30 l'ouverture. Ça sera l'ouverture à 8h30. كاين مفاجأة ان شاء الله. خويا يعطيك مرحبا الصحة. بكم، تبارك الله وفيك. ربي الأخ حميد. يحفظك وربي يعاونكم. امين ان شاء الله. خويا السلام عليكم، بالبركة عليكم. واش راك خويا، لاباس؟ والله لاباس الحمد لله، رانا معاها. Bon, on est prêt pour demain. L'ouverture, ça sera demain le 6 août à 9h, 8h30 راح نحلو. مرحبا بكم، كونوا في الموعد. Soyez nombreux et nombreuses. كاينين مفاجآت ملاح، des prix imbattables، كاينة activité شابة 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 بالبزاف، سلعة وسومة وبقوة. عندنا librairie راهي واجدة 80%. معليش نشوفوا خويا العزيز. C'est des préparations pour la rentrée scolaire. كاين سلعة sac à dos، les trousses، سلعة بقوة. مرحبا بكم. هذه هي cosmétique كما تشوفوا، déodorant، maquillage، rayon تاع الماكياج، سلعة وسومة ثاني. السومة مليحة خويا العزيز. سومة الله يبارك. عندنا des lunettes femme، homme، enfant، jeune fille. Shampoing après. Rayon تاع lave-mains. Tout ce qui est de l'article cosmétique ثاني كاين وبقوة. عندنا fantaisie. حتى les fantaisies عندكم خويا؟ Bien sûr، fantaisie، acide، acide ما يحول ما يزول. ال rayon تاع ال acide، chouchouné، tous les modèles اللي دايرين tendance. لابوبو ثاني، ساعة تاع لابوبو. هاوليك rayon تاع ال acide، ربي يبارك. بلاستيك، شو كاين، الله يبارك، سلعة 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 ما شاء الله. من تما fantaisie قدامو acide ما يحول ما يزول. مرحبا بناس بيلكور، غدوة 8:30 l'ouverture. غدوة ان شاء الله تفتحوا. غدوة ان شاء الله l'ouverture كيما راك تشوف الاخ. واسمو البازار تاعكم خويا؟ بازار ام 12. ام 12. ام 12. عندنا la page فيسبوك، تيك توك، انستغرام. هاي ليك c'est la page Facebook pour bien préciser. نزيدو la page تيك توك. فيها لوغو، فيها كلش. ان شاء الله مفاجآت وسلعه جديده راهي جايه بقوه ان شاء الله. وقالوا لي ثاني عندك واسمو scolaire. Scolaire راهي 80% واجده. السلعه تاع تيكنو موناميكس. Les jouets، les jouets. منا كاين jouets. ما نقدروش ندورو عليه كاع. ما نقدروش ندورو maintenant، رانا نكملو quelques trucs هكذا. ما نقدروش نحوسوه كاع. شوفوا à peu près، à peu près كراطب عندك كلش. Des sacs à dos، sac، jouets، كاين jouets la variété تاع الولاد. La librairie مرحبا بكم، 80% واجده. هاي ليك سلعة تاع بي ا، stylo، marqueur، ciseaux، كلش كاين، les feutres، les crayons. Les prix خويا مناح. Les prix ربي يبارك، تبارك الله ما شاء الله. Prix من la source directe. جاية سلعة من la source imbattable. ال cahier كاين وبقوة الريان. ال cahier كاع عندك لا؟ ال cahier des prix imbattables كاين 48 32 96 120 288 300 pages, notebook, registre à main, deux mains, trois mains. كاين سلعة تاع الهلال اللي جاية، السلعة تاع الكوكي جاية. هاي لك تكنو، ربي يبارك كيف خرجت. عندكم تكنو؟ تكنو la gamme كاملة. هاوليك compas, جميع les modèles حاضرين، des prix imbattables. وكما نقدروش نفيشيو les prix. اه، مازال ما درتوهمش. la rentrée مازال لها bientôt بالك 20 jours. عندها les crayons couleur, les ciseaux تاع تكنو، السلايم، كاين slime toute qualité. Les crayons de couleur. Crayons couleur, oui. تكنو تانيك. تكنو la gamme تكنو حاضرة ومازال السلعة جاية. مازال السلعة. Les stylos هم ليك. هذا شنو اكس؟ هذا تكنو. تكنو. هاوليك تكنو Next. كاين هنا عندنا تكنو Swing، عندنا la gamme تاع تكنو Black Swing ثاني.